بعض البنات من يسوون اعلان محل ملابس. طبعا عندنا هاي البيجامه ال quality مالتها كلش عالي، ترى هي بيجامه لا تصير حلوة ولا تلوق البشر، كل اسمها بيجامه. اما عندنا هذا التيشيرت ملمسه كلش ناعم، شوفون متابعيني ها، وقماشه مطاط، ما يحتاج تشرحين، الكتاب واضح من عنوانه، النعومة full. اما عندنا هذا النعال الطبي، اذا ما بطلتي هذا التبربق اصلخك بيه على راسك وما يسوي صداع لان طبي. يعني انت من تروحين تسوين اعلان المحل مال ملابس نوم، هو التراك ب3000، ايش قد ينطج على الاعلان؟ 750. لعد انت ايش قد رخيصة. اما اهل المحلات طبعا البعض بدل ما شاد قرون وتصور هيش نماذج، جيب ملكان واعرض عليه وصور، هم استر واحلى. كاف عمو مخزيتونا، ترى اهلش حتى الله ما يرزقكم. شنو هالبيجامه الخاوسه؟ oh my god يا boys. ها ترى بيها جيوب.